لن نخون شهداءنا حتى يندحر القمع من هذا الوطن. نحن رفاقكم في الكونفدرالية الديمقراطية للشغل، وأنتم أيها الحضور الكريم مناضلو الأحزاب السياسية التقدمية، مناضلو الإطارات الحقوقية والنقابية والجمعوية، وبقية الشرفاء ممن اكتووا بنار وفي ليل ونهار بمآسي هذا الوطن من قمع وغلاء وفساد وترام على الممتلكات العامة والثروات. فلنحتج من أجل الشغل اللائق، الحق في التعبير والاحتجاج والتظاهر والإضراب، لنحتج وبقوة على سرقة أحلام حركة 20 فبراير في العدالة والكرامة والحرية. جميعا أيها الحضور الكريم، من أجل الحياة والحماية الاجتماعية والصحة والشغل والتعليم. وفي هذا الإطار ومن أجل فعل احتجاجي جاد ومسؤول، ومن أجل التأسيس لثقافة احتجاجية دينامية مناضلة ثورية، بادرنا في الكونفدرالية الديمقراطية للشغل لتنظيم هذا اللقاء. وإذا كانت هذه هي القناعة الراسخة، فإن السبب المباشر الذي سرع القيام بهذه المبادرة يبقى هو ما شهدته مدينة زايو منذ 2 مارس 2013. وبالمناسبة نتقدم بالتحية والتحية الخالصة والنضالية إلى معتقلي حركة 2 مارس بزايو، ونؤكد لهم أنه كما كانت الكونفدرالية الديمقراطية للشغل ستبقى وستظل القاعدة الخلفية لأي حركة نضالية جادة على مستوى مدينة زايو. قديما قال الفيلسوف روني ديكارت: أنا أفكر إذن أنا موجود. والآن وببصمة الشعوب المغاربية والعربية نحتنا قولة أخرى تقول: أنا أحتاج إذن أنا موجود. بعد أن تم تحطيم حاجز الخوف والصمت، بعد أن تم تحطيم هذا الحاجز تحت تدفق أمواج الاحتجاجات الشعبية، الحضور والضيوف الكرام، تحية نضالية، تحية نضالية مرة أخرى أكررها كي نفتح السؤال جميعا حول معنى أي تمثل تثيره فينا هذه التحية، إذ ليس من قبيل الصدف أن يقول أحدنا السلام عليكم، وأن يقول آخر مساء الخير، وأن يقول الزبير في بعض اللحظات مساء الشعر. من هنا نسائل أنفسنا حول دلالة معنى تحية نضالية، وأؤكد أنها العتبة الأولى لاقتحام عالم ثقافة الاحتجاج.
وسأعود إلى كلمة النضال في ثنايا الورقة. أحييكم من جديد، وتحية خاصة للأستاذ عزيز توفيق، أخصه بهذه التحية لأنه كان السبب الذي حفزني للتفكير ولو لبرهة من الزمن في موضوع أقول بكل تواضع أنني ارتبطت به مدى العمر، لكن لم يسبق لي أبدا أن فكرت فيه من زاوية معرفية ومن داخل روح الشعار ثقافة حقوق أو عفوا ثقافة الاحتجاج. رتبت ورقة اخترت لها كعنوان الحركات الاحتجاجية في المغرب بين الفعل والسؤال، وفي إطار نوع من التبسيط المنهجي وزعت هذه الورقة عبر محاور 4. المحور الأول بعنوان الاحتجاج من المعجم إلى الاصطلاح. المحور الثاني الحركة الاحتجاجية المغربية ملامح عامة. المحور الثالث الفعل الاحتجاجي وسؤال الصيرورة والتطور. أما المحور الرابع والأخير بعنوان نماذج ومحطات من الفعل الاحتجاجي المغربي، وارتأيت في هذا العنصر الأخير أن أقف عند نموذج الحركة الاحتجاجية النقابية وكمحطة رأيت أنه من اللازم والمفيد أن أبدأ بانتفاضة الدار البيضاء لسنة 1965. عود على بدء بخصوص المحور الأول الاحتجاج من المعجم إلى المصطلح أو بين المعجم والمصطلح. ومن باب التوضيح لماذا هذا العنوان؟ لأن أولى مدارج البحث في ثقافة الاحتجاج جعلتني وجها لوجه أمام نوع من التداخل المفاهيمي على مستوى عدة كلمات تبدو أنها من عائلة الاحتجاج. وفي مثل هذه اللحظات تكون المقاربة المعجمية هي عتبة الانطلاق. لذا وحين العودة إلى لسان العرب لابن منظور وجدت وباختصار شديد أن احتج مثلها مثل حجة، وأن حجة هي الأصل. من هنا فالأدبيات القديمة حظيت بنوع من التداول للكلمة الثانية في الوقت الذي لم تحظى فيه كلمة احتج بكثير من التداول. وإن كان ابن منظور في معجمه استشهد ببيت شعري وردت فيه كلمة احتجاج، يقول:
تركت احتجاج البيت حتى تظاهرت. ولاحظوا معي كيف أن البيت اليتيم الذي جاء به ابن منظور جمع في نفس الوقت بين الاحتجاج والتظاهر، وهنا لابد من تمييز ما بين الاحتجاج والتظاهر. فالتظاهر على الأقل ومن منطلق قانون الحريات العامة الصادر منذ 58 نص أو قرن بين التظاهر والترخيص لأشخاص معروفين أنها لا زالت لم تمتلك بعد تصورا لسياستها المجتمعية. هذا سؤال، غير أنه من زاوية أخرى يحملنا على التدقيق في المتغيرات الجوهرية المتحكمة في الوضع الاجتماعي، وأخص أساسا المتغير السياسي، ذلك أن الاختيارات السياسية الكبرى في المغرب من يحددها؟ ربما قد نجد الإجابة سهلة في هذا المقام، ليس فقط على المستوى السياسي بل حتى على المستوى الاجتماعي. المؤسسات المالية الدولية والتي تدخلت في الاختيارات الكبرى منذ 64، وإن كان دورها اقتصاديا فحسب، إلا أنها امتدت اليوم إلى المجالات الأكثر حيوية وهي المجال الاجتماعي. وتذكرون تقرير صندوق النقد الدولي لعام 1995. من هذا المنطلق فإن التصور السياسي الذي ينبغي أن تحمله الحركة الاحتجاجية في المغرب لا بد له من أن ينفتح على ما يسمى الآن بالمجتمع المدني العالمي، لأن هناك توجه اقتصادي عالمي من شأنه أن يزيد الوضع الاجتماعي تأزما وتفقيرا، وبالتالي هناك اختيار عالمي الآن انطلق بشكل رسمي على الأقل منذ 1999 لمواجهة أنشطة منظمة التجارة العالمية. فالحركة الاحتجاجية في الوقوف على تحديد مفاهيم، مجموعة من المفاهيم وأساسها مفهوم الاحتجاج، ثم وقوفه على مجموعة من المحطات الأساسية في الحركات الاحتجاجية على المستوى الوطني. والآن سنمر إلى الرفيق عبد العزيز لكي يلامس، وكما سبقت الإشارة، الحركة الاحتجاجية من خلال الاحتجاج زي الحضور الدائم والمبادرة الشجاعة. من خلال هذا العنوان سيحاول الرفيق عزيز أن يقاربنا إلى مجموعة من المحطات الاحتجاجية التي عاشتها مدينة زايو. أظن أنه سيحاول مقاربتها منذ سنة 1979 إلى حدود 2 مارس 2013. فليتفضل الرفيق عزيز. نضالية للحضور الكريم الذي شرفنا اليوم
بحضوره ومقاسمته لنا هذا النشاط. العنوان الذي اخترته للمداخلة التي سوف أقدمها بين أيديكم هو زي الاحتجاج، الحضور الدائم والمبادرة الشجاعة. وكل موضوع يمكن أن نأخذ فكرة عن ما سوف يأتي فيه من خلال العنوان. فالحضور الدائم يعني على أن زي هذه المدينة المنسية، هذه المدينة الصغيرة في الشمال الشرقي للمغرب، قرية صغيرة ولكن فعلها وحضورها في الفعل الاحتجاجي كان دائما موجودا، بل لم يقتصر دور هذه المدينة وسكانها على الحضور في الحركات الاحتجاجية التي عرفها المغرب منذ الاستقلال إلى الآن، بل تعدى دور هذه المدينة الحضور إلى المبادرة والسبق. وسأتي في عرضي على بعض الأمثلة التي تبين على أن هذه المدينة لم تشارك مثيلاتها من المدن المغربية في الفعل الاحتجاجي بقدر ما بادرت هي أولا إلى الفعل الاحتجاجي وتبعتها باقي المدن. ربحا للوقت سوف أختزل وسوف أختصر ما كنت هيأته في هذا العرض حتى أصبح إن أمكن للنقاش وللاستفادة من تجارب الحضور الكريم معنا في تطوير وإغناء الموضوع. تتميما لما ورد في مداخلة الأخ نور الدين، سأقف في عجالة عند دلالة العنوان المتكون من لفظتين: ثقافة الاحتجاج. وأشير بداية إلى أن المقصود بالثقافة هنا ليس ذلك المفهوم الذي يحصرها في النشاط الفكري والعقلي والفني الذي يمكن أن يميز فئة أو نخبة من الناس ونسميهم مفكرين أو نسميهم مثقفين، بقدر ما نعني به ما تؤمن به مجموعة بشرية من أفكار وقناعات ومبادئ وحتى سلوكات، والتي تتكون لدى هذه المجموعة البشرية انطلاقا من مجموعة من المؤثرات التي تخضع لها من التعامل مع متغيرات الحياة والمجتمع، واعتبار ما يخالفهما خروجا عن الحقيقة وصواب الفكرة التي تحتكر الانتماء إليها هذه الجماعة أو تلك المجموعة. فإن للاحتجاج الشعبي ثقافته التي تعتمد كذلك المتغيرات الاجتماعية وطبيعة الواقع الذي يعيشه الشعب، انطلاق نقطة الذي يعيشه الشعب. هذه الثقافة تستعمل وسائل وآليات لتكريسها ونشرها وجعلها قناعة لدى الفئات الواسعة. ومن هذه الوسائل على سبيل المثال لا الحصر يمكن أن نمثل باستعمال مثلا الحكمة واستعمال الأمثال واستعمال الأقوال والأطوار من أجل ترسيخ هذه الثقافة في هذه المجموعة البشرية. نعطي واحد المثال اللي خاف سلم، هذه مقولة بعد على راسي وشقف، كذلك هذه مقولة. عن طريق نشر مثل المقولات يتم بشكل أو بآخر نشر ثقافة الخوف وثقافة الخضوع. وفي المقابل تسعى مقولة مثل ما ضاع حق وراءه طالب، أو القولة المشهورة أعجب لشخص لا يجد قوت يومه ولا يخرج إلى الناس حاملا سيفه. تسعى مثل هذه المقولات إلى نشر ثقافة الاحتجاج والمطالبة بالحق. النقطة الثانية
بعد هذه يعني التوضيح في المفهوم أشكال الاحتجاج. سنحاول في عرضنا هذا الوقوف عندها لأنها سوف تساهم في الإجرائية وفي الدقة. الاحتجاج الأنواع ديالو: الاحتجاج الشعبي العفوي يقابله الاحتجاج الشعبي المؤطر والمنظم. هناك يعني تمييز آخر، هناك احتجاج سلمي الشعبي وهناك الاحتجاج العنيف. هناك الاحتجاج القطاعي، احتجاجات ديال التلاميذ، احتجاجات نتاع الطلبة، الاحتجاجات العمالية إلى غيرها. هنا غادي ندخل إلى صلب الموضوع، تجربة زايو مع الاحتجاج. ما مدى مساهمة زايو في الحركات الاحتجاجية؟ إن الجرد التاريخي الذي سوف يتم عرضه أمامكم سيبين لنا وبالملموس حجم هذه المساهمة وقدر مشاركة سكان زايو في جميع الحركات الاحتجاجية التي عرفها المغرب منذ نهاية السبعينات إلى الآن. وهنا أفتح قوسين لأشير إلى أن ما قبل هذه الفترة، يعني ما قبل 1979 اللي خذيتها كنقطة انطلاق، لم تخلو من أسماء ومحطات نضالية تمثل لهذه المدينة. أذكر منها على سبيل المثال الاعتقالات التي طالت مناضلي حزب الاستقلال، النفي الذي تعرض له مناضلو الاتحاد الاشتراكي أو الاتحاد الوطني للقوات الشعبية في الستينات، وأخص بالذكر منهم المناضل الكبير قائد حمدون. أقف كذلك عند محطة السبعينات، وأقف عند اسم لا يمكن أن نتحدث عن الاحتجاج وأن نتحدث عن النضال دون ذكر اسمه، وهو المناضل والمعتقل السياسي شيشاح ميمون. لكن كما قلت أن الفترة التي سوف أتناولها بالتفصيل هي التي تبتدئ من الفترة التاريخية من نهاية أو من أواسط سنة 1979، وبالضبط من إضراب رجال الصحة والتعليم في 10-11 أبريل 1979.